سمعوك أستاذ. هذا لي طاش اللي عقلتو كنا كتبنا شنو هما لي طاش كون بو فير افيك لو لوجيسيال ياك باقي عاقل على هادشي. وي أستاذ وي كنا حبسنا لا كرياسيون ديال الفيشي. البارح واحد هضرت معاه قال لي بان شد الدوكيمون ما فهم فيه والو وفات هادشي كنا شناه لانستالاسيون ديجا كنا شناها كنا حبسنا كومون لونسي لو بروغرام كنا ديجا شفناها داكور. الوغ الانترفاس ديال اللوجيسيال ديجا كنا شفناها حتى هي. الوغ سكي في كو كنا حبسنا في هاد ليتاب ديال لا كرياسيون ديال ان نوفو فيشي. قلت لكم انا في الاول غنخدمو افيك مود اسيستون. لو مود اسيستون شنو هو لافونتاج ديالو؟ il va nous aider باش يعطينا les informations sur les options اللي كاين puisque le logiciel il est très compliqué. donc ce qui fait que هاد الدوكيمون اللي عطيتكم ما فيهش هاد لو مود اسيستون. دونك غنشرح لكم غنديرو اون بتيت ديمونستراسيون باش نشوفوا كيفاش كيدار لو مود اسيستون وعاد نعاودو نرجعوا للدوكيمون باش نشرح لكم كيفاش كيدار لو مود اكسبير. داكور دونك غنلونسي لكم واحد الفيديو تبان معايا باس ديال لو بي سي اللي كتشعلوه جينيرالمون كيبان لكم. دونك هاد لافيشاج هذا داكور. دونك جينيرالمون كي قلنا بور لونسي لو بروغرام اش كنديرو كنمشيو ديماري هنا داكور ديماري كنكليكيو على تو لي بروغرام داكور. دونك هادي في ويندوز بور لونسي كاع اللوجيسيال اللي مانستالين عندنا كنمشيو تو لي بروغرام. الوغ كنكليكيو عليه داكور. Alors, une fois qu'on clique, on va les logiciels installés. On va chercher le logiciel d'IANA, puisque le logiciel est mis tout sage, on va S. Donc, on va chercher S, sage. Donc, on sage. Alors, voilà. Une fois sage, on a fait deux applications. Donc, on va le logiciel d'IANA. Alors, on attend la fenêtre. Voilà. La fenêtre. Tu sage pour ta petite tasse. بالمايا يعني هذا اللي داخل عندنا ولا هذا اللي عندنا حاجه اصلا عندنا دابا مزيان صافي وي مسيو مزيان. الوغ فوالا دونك هذا هو الانترفاس ديال اللوجيسيال. الوغ كيف قلنا لا عقلتو généralement l'interface donc en fait شنو عندنا فيه en fait trois barres. alors je vais essayer de cercler. donc عندنا la barre ديال le titre. donc la barre de titre الفوق. donc généralement اش كيكون فيها السميه ديال اللوجيسيال زائد السميه ديال الفيشي. وي مسيو داكور. دونك هادشي كنا شفنا العقبه جماعه حسبنا كاينه la barre de menu. donc la barre de menu فيها لي كوموند. هذا لا بار دوتي. لا بار دوتي هي اللي كيكونوا لي زوتي فيها اللي كنحتاجو. هادشي راه كنا شفناه. انا راه كنراجع لا بار دوتي دونك اللي فيها لي زوبسيون. باش نكريو ان فيشي كنا شفنا بان اون برانسيپ كاينه 3 ميثود داكور. دونك لا ميثود الاولى شنو هي كنمشيو فيشي ياك فيشي نوفو. لا ميثود الثانيه شنو هي؟ دونك فيشي نوفو كذا لو مود اسيستون. قلنا حنا هنا نشوفوا لو مود اسيستون. لو مود اسيستون نمشيو باش بغينا نعرفوه. دونك كنمشيو لو فونيتر. donc fenêtre اوكي ثاني واحد الدقيقه. donc هاد الفيديو هذا انا غنرميه لكم من بعد من نساليو لا سيونس داكور. comme ça vous pouvez le voir à tête reposée. donc كيف قلنا le mode assistant كنمشيو للفونيتر هنا كنجيو كنديكوشيوه. donc باش نكريو ان نوفو فيشي donc voilà le mode assistant نجيو هنا
عندنا هنا le mode assistant كيف قلنا. Donc là بغينا نحيدو le mode assistant. Qu'est-ce qu'on va faire? Il suffit باش نجيو لهنا ونكليكيو على هذا mode assistant ما يبقاش. وهنا غنوليو نخدمو باللوجيسيال avec mode expert. D'accord? Donc le mode expert كيف افترض انه كنعرفوا كل اوبسيون لاش كتصلح وشنو نقدروا نديروا بها. دونك بالنسبه لي حنا في الاول غنخدموا مود اسيستون باش يعطينا لي زانفورماسيون في اللوجيسيال. Alors comment créer un fichier كنا شفنا عقلتو قلنا بان هي 3 ميثود. الميثود الاولى كنمشيو بار دو منو فيشي وكنختاروا نوفو. Alors l'option الاولى هذه دونك سي l'option اللي كاينه في كاع لي لوجيسيال par défaut. Alors l'option الثانيه هي كنمشيو بار outil ورقه بيضاء فوقها السوري. ها هي السوري si vous pouvez remarquer. Donc l'option الثانيه l'option الثالثه هي كنديرو كونترول ان. Alors une fois كنديرو هاد لا ميثود en fait هاد لي ميثود كيخدموا في كاع لي لوجيسيال. بان معايا وي وي مسيو. Alors une fois كنديرو فيشي وي مسيو كنديرو بار منو كنمشيو كريي ان فيشي وكنديرو نوفو وموراها كنمشيو للفوناتر ونديرو مود اسيستونس. لا مود اسيستون علاش كيصلح؟ حيت الا ما درناش مود اسيستون هذا الشيء كاع ما كان يعطيه لينا. وي طبيعة الحال. دونك مود اسيستون شنو كيدير؟ كياسيستينا في الخدمه ديالنا، كيحاول يعطينا دي زانفورماسيون على لي كوموند على هذاك الشيء اللي غنبغينا نديرو. مثلا كيعطيك هذا الشيء كله. حنا نشوفوا نحاولوا الحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا دابا استوعبوا لي غير هذا الشيء. جديتوا لي هذا الشيء راه مزيان تبارك الله. دونك الحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا لو مود الثاني. دونك المود الثاني كيف قلت لكم هذا المود علاش بغيت علاش ركزت عليه وعطيت الوقت فيه بزاف لان ما كاينش في البوليكوم اللي عطيت لكم. فهمنا؟ دونك هذا لو مود اسيستون عندنا ثلاثه الميثود. بون اي لوجيسيال بغينا نكرييو ان فيشي جديد عندنا ثلاثه ديال الميثود. يا اما كنمشيو فيشي كنكليكيو عليه وكناخذوا نوفو، يا اما كنمشيو هاد تشوفوا معايا السوري ديالي هاد الورقه اللي بيضاء دبار دوتي ورقه بيضاء وكنكليكيو عليها وكيعطينا هاد لا فونيتر. ولا لوبسيون الثالثه كونترول بلس ان وكلهم كيعطيونا الميم ريزولتا. هي هاد لا فونيتر هذا. الو هاد لا فونيتر شنو فيه؟ ها هو المود اسيستون فين كيصلح. عطينا pas mal d'informations. L'assistant de création va vous guider dans la mise en place d'un nouveau dossier comptable. Donc اول حاجه يطلب لنا هي لا ريزون سوسيال. لا ريزون سوسيال شنو هي؟ هي السميه ديال الشركه. D'accord? Donc, alors, souhaitez-vous reprendre ces informations? فاش l'information واش هاد لو نو باغي تعاود تاخذو في لي دوكيومون بيان سور كنخليوه وي بار ديفو. الوغ كندخلو لو نو مثلا اون فا ميتر STA d'accord. On va cliquer sur suivant. Donc, le mode assistant, il va donner pas mal d'informations sur la création. Alors, l'étape tania, généralement, les coordonnées de l'entreprise. Bon, ماشي اجباري ندخلوا هاد لي كوردوني. سمعتكش مزيان. قلت لك ماشي اجباري ندخلوهم، يمكننا نفوتوهم المرحله ديالهم ونكريو. داك لو مود الاخر بهذا لو مود هذا كيعطيك كيسهل عليك. الوغ غنشوفوا حنا لي دو ميثود كاع ما تخافي نشوفوا لي دو ميثود. هذه لا ميثود لا بلوس سامبل بالناس اللي اول مره يستعمل لوجيسيال غيجي شويه قاصح. دونك يفهم هاد لا ميثود هذه ومني يولي براتيسيان ديك الساعه يبو يوتيليزي لو مود اكسبير يحيد المود اسيستون بدا يخدم به. دونك هنا فهمتوا يعني عندك لي دو زوبسيون. كي راسك ميتريزي لوجيسيال t'as pas besoin de des données. يعني كتمشي فونيتر كديزاكتيفي لي مود اسيستون. كنتي يعني
مازال ما ميتريزيش اللوجيسيال محتاج تقرا تعرف لي زانفورماسيون كل اوبسيون اش كتصلح. دونك هنا كندخلوا لاكتيفيتي كندخلوا لادريس وهنا الكومبليمون. لو كومبليمون علاش كيصلح لينا داك الكومبليمون ديك السطر الثالث في حاله ما لادريس ما كفاتناش هذاك السطر ديال لادريس ما كفاتناش. دونك هنا عندنا لو كود بوستال داكور لو فيل لو كود بوستال كندخلوه هنا لا فيل هنا la région d'Yakoum, c'est quoi la région? C'est nord-ouest 2. On a le pays, bien sûr, c'est pas la France, c'est le Maroc. Ah oui. Donc, on a le pays. Alors, le mode sans assistant, les étapes هادو كلهم ما كيعطيوهوليناش. كيفترض انك كتعرف فين كل بلاصه غديرها. هاد لي زانفورماسيون فين غتمشي وغديرهم. وحنا غنشوفوا هادشي ان شاء الله. ما تزربوش كابتيو معايا شدوا معايا ايتاب بار ايتاب غنمشي معاكم. Alors, au téléphone, au télécopie, il faut qu'on amène les données, qu'on a les données, qu'on dira au suivant. Alors, là, j'ai l'étape delta. Alors, l'étape delta, on va définir l'exercice et la longueur des comptes. Donc, la création, il comme pas mal d'informations concernant le logiciel. Donc, la date de début. La date de début n'est pas obligée de être le 31. Le 1-1, donc il suffit de cliquer وكنديفيليو فوقاش ما بدينا الكونتابيليتي ديالنا مثلا بدينا le 24 انكليكيو le 24 bien sûr le 31 12 on n'a pas besoin de changer علاش باسكو كاع لي ليست كونطابل كيتسالاو في 31 12 وكاين لا لونغور ديال لي كونت لا لونغور دي كونت ça sert à quoi ça sert باش نختاروا نديفينيو شحال بغينا في لو كونت من numéro. Alors, généralement, le logiciel qui attaque. Alors, comme vous pouvez voir un petit peu, la création là, il y a pas mal d'informations. De voilà ce qui est le mode assistant. يعني ايش كيقول لك؟ تقدر تختار من 3 حتى 13. Alors, bien sûr, généralement, la plupart ديال الناس تلقاهم كياخذوا 8. انا pour moi, je garde 0. لا 0 لان 0 كيعطيك يعني valeur variable بين 3 حتى 13 كاركتير. يعني كنقدر ملي غنبغي ندير 3 الارقام عندي 3 الارقام، ملي غنبغي 4 ندير 4، ملي غنبغي 6 ندير 6. ولكن لا درت 8 كنولي مرتبط ب 8 لان هذا لو نومبر راه سي انشونجابل il faut كنختاروه كيبقى ما كيتبدلش. كيفاش غنبقاو مرتبطين بالعدد اللي كندير؟ ما فهمتش. مثلا كونت شحال فيه من نمره؟ فيه 4 كيكون 4 كيكون فيه 4 8 لا كيكونوا فيه 4 ولي سو كونت ولي 6 5 6. دونك حنا كنختاروا 8 علاش؟ لان غنكريو دي كونت حنا نزيدو بالنسبه للكليون والفورنيسور كل كليون فورنيسور غنعطيو كونت ديالو سكيفي غنزيدو في الارقام. فلا اختارينا 0 كنبقاو ملي غنبغيو 4 الارقام غنديرو 4، ملي غنبغيو 5 نديرو 5، ملي غنبغيو 6 نديرو 6. ولكن الا اختارينا مثلا 6 هنا بلاصه 0 درنا 6 شنو كيولي المشكل؟ يعني كيولي تاخذ كدير مثلا 4 الارقام في كونت والباقي كتكملو بالزيروات. ماشي بحال كتبقى دير لو كونت شحال ما عجبك. بغيتي 3 كدير 3، بغيتي 4 كدير 4، بغيتي 5 5، بغيتي 6 6. ملي كدير 0 ولكن درتي شي رقم بلاصه 0 كيولي كيكمل لك بالزيروات. مثلا عندك 4 الارقام والباقي كيكملوا بالزيروات. واجباري ديك الزيروات ضروري دونك حنا شنو باش ما نحمقوش راسنا خليوه 0 باش هذيك الساعه ملي نبغيو 4 الارقام غنديروا له 4 ياخذ 4، ملي نبغيو 5 نديروا 5 ياخذ 5. وي فهمت. وي الوغ هنا الا درنا 8 شنو كيولي يدير؟ مثلا عندنا كليون شحال الكونت نيميرو ديالو 34 21. الا درنا 8 كيدير 34 21 و4 الارقام الاخرين كيديرهم زيروات. ولكن الا خلينا 0 هنا اش كيدير؟ ملي كنديروا 4 كنديروا كونت كليون كيدير 34 21 صافي ما كيديرش الزيروات. فهمنا وي صافي صافي مزيان. دونك هذه شو هذيك اللي دارها ليش صالحه؟ ما تكش سيكسيون اناليتيك وانا شويه هذيك كتصلح لينا الا كنا نديروا لا كونطابيليتي اناليتيك. داكوغ دونك الا كنا نديروا بلوجيسيال كونطابيليتي اناليتيك هنا كندخلوا عاوتاني شحال من رقم. الا مشيتوا للبلان كونطابل ديالكم راه عندكم تما لي كونط اناليتيك. قلبتوا البلان كونطابل ولا لا؟
قلبتو ولا لا؟ شوف مورا لي كونت جينيرال راه تلقاو تما لي كونت اناليتيك. شي اللي فيها من صفحة من صفحة ما عنديش بلان كونطابل كذب عليك. نقول لك كاينه صفحه مثالي من مورا لي كونت جينيرال مسيو واش هي اللي فيها ديك كونت سبيسيو 590 زيرو كونت سبيسيو غتلقاو 0 وكاينه 9 وكاينه 8 هذوك ديال الكونطابيليتي اناليتيك هذوك. واش من صفحة 30 ولكن ما عرفتش واش انت بلان كونطابل ديالك عندك بحالي 30. صافي شكرا. C'est bon? وي مسيو تقدر تكمل. Bon, alors l'étape suivante شنو هي؟ خصنا نحدوا لا دوفيز اللي غنخدموا بها اللي نديروا بها لا كونطابيليتي ديالنا. Alors puisque le logiciel il est يعني européen كيعطينا par défaut l'euro. Alors لا اختارينا l'euro غينقص واحد ليطاب. D'accord? نعطيكم باش تشوفوا مزيان. لو اختارينا l'euro غينقص لينا واحد ليطاب. Donc شنو غيدير؟ Il va passer. Donc on attend. Voilà. Donc هنا شنو دار لينا؟ نقص لينا واحد ليطاب ديال البارامتراج. الوغ هنا لي غوبريز ديال لي زيليمون كونطابل اللي حنا نهضروا عليها دابا شي شويه. داكوغ. دونك هنا دونك لي غوبريز ديال لي زيليمون كونطابل اش كيصلح لنا هاد لا بارتي؟ حنا غنعاودو نشوفو شي شويه. كيصلح لنا بور نو با سيزير لي دوني مره اخرى. الوغ لا اختارينا autre à préciser. Bien sûr, on va mettre le dirham marocain. Oui. Alors, le dirham marocain. Alors, on clique sur suivant. هذه l'étape ما عطاهالناش هاد l'étape. هاد l'étape ما عطاهالناش قبيلات. ملي اختارينا لورو علاش؟ لأن لوجيسيال أوروبي. Alors, هو il est paramétré par l'euro. يعني ce qui fait que ما غنديرو حتى شي بارامتراج. ولكن إلا كانت شي عملة أخرى ها هي هنا مكتوب لينا votre monnaie de tenue de compte est le dirham marocain. Alors ضروري تقيدوا بالدرهم ولا بشي حاجة. ضروري نديرو ضروري نختاروا مثل العملة ديالنا ما يمكنش يمكن نديرو كونطابيليتي بالأورو حيت أورو كيسوى 10 دراهم. فهمتي؟ دونك خصنا نردو اللوجيسيال المغربي. خصو يرجع مغربي 100%. داكوغ. دونك أي دولة خصها دير الكونطابيليتي بالعملة ديالها. إن شركة أوروبية كنخدموا بالأورو ماشي مشكل نخليو الأورو، ولكن إلا كانت شي عملة أخرى خصنا ندخلوها. دونك هنا شنو عطينا؟ صافي؟ وي. دونك هنا شنو كنديرو؟ عندنا indiquer le nombre de décimal de monnaie. Alors le nombre de décimal de monnaie normalement كيف قريتو في statistique كيكونوا 2 chiffres après la virgule. Bien sûr la réalité الأرقام كلهم منفصلة. داكوغ. ولكن بالنسبه لنا باش نسامبليفيو كيف قريتو في ستاتيستيك غناخذوا جوج ارقام. داكوغ. ناخذوا جوج الارقام منفصله. الوغ عندنا لو سيباراتور دو ديسيمال. شنو هو لو سيباراتور دو ديسيمال؟ سي celui qui va nous séparer les chiffres entre les chiffres naturels et entiers naturels. دونك بين الاعداد الصحيحه الطبيعيه والاعداد العشريه. كاينين باش كنفرقوا بين الاعداد الصحيحه والاعداد اللي منفصله. بيان سور كتكون فاصله. دونك الفاصله هنا نخليها باغ ديفو ما نحيدوهاش باش نفرقوا بين الاعداد الصحيحه والاعداد العشريه. دونك الفاصله. الوغ لوبسيون اللي تحتها لو سيباراتور دو ميليي باش نفرقوا الالاف باش كتبان لنا مثلا 1000 1.00. دونك هنا نخليوها سيباراتور دو ميليي.
باش نفرقوا الالاف مثلا 1.00 لما درناش هذيك بوان كيبقى يدير لنا 1.000 ملاصقا ما كيقدرش يبان لنا الرقم واضح صافي سي بون وي الوغ لوبسيون اللي تحتها لو كود ايزو ها فاش كينفعنا دابا لاسيستون شنو كتبان لينا تما لو كود ايزو لا كوديفيكاسيون internationale de devises permet d'identifier la monnaie unique d'une devise. Donc, ce كتعني اللغة العربية شنو هو الشعار العالمي اللي معروفة به العملة ديالنا شنو هو؟ الماد فوالا ماروكانز ديرامز العالم كيعرف العملة ديال المغرب MAD وي لو مود وي صافي الوغ نجيو لهاد لوبسيون ستيغل شوفوا فاش كينفعنا لاسيستون كيعطيك هاد لانفورماسيون وكنا في المود الاخر ما يعطيناش هاد لانفورماسيون لان كيفترض انك تيميتريز لو لوجيسيال وكتعرف كل حاجه فين كتصلح لو سيغل اش كتعني بيرمي دو فيزواليزي دون لا بار ديتا لا بار ديتا هي هادي كتشوفوا معايا في السوري كحل كيبان لكم واحد السوري كحل ها هو كتشوفوه هنا فيعطيني شنو هي العمله اللي انا خدام بها فاش كيصلح هاد لوبسيون هادي لا كنت كنخدم بزاف العملات بالنسبه للشركات اللي كتلقاهم كي اكسبورتيو فالشركات اللي كانوا كي اكسبورتيو كتلقاهم كيقدروا يخدموا بالدولار وبلورو وبلوفر ستيرلينغ لو ين جابوني اكسيتيرا دونك فانا ملي كنكون ندير الكونطابيليتي ديالي لان ملي كنبيع بالعمله خصني نعرف شنو العمله كنخدم بها فهنا كيافيشي لي شنو هي العمله اللي غنخدم بها فبالنسبه لي انا هنا في هذه الحاله هذه دونك شنو غيكون العمله الشعار ديال العمله ديالي دي اش فوالا دونك سي دي اش وي دونك تبان معايا وي مسيو وي مسيو دونك هنا غنديرو دي اش دونك دي اش دونك انا هاد الفيديو سجلته قبل شنو غندير معاكم غنخليه لكم من بعد ملي غنساليو لا سيونس غنخليه لكم الا بغيتو تعاودوا تراجعوه حتى هاد لا سيونس سوي اون تران دو لونغوستري راني كنسجلها داكور باش تبقى الا بغيتو تراجعوا بون هذه هي ليطاب اللي كنا فيها قبيلات اللي درنا لورو نخرج ليها الوغ لاحظوا معايا انو دون با مال دانفورماسيون بزاف دي زانفورماسيون نحاول نقرا لكم باش تتبعوا معايا لي reprises des éléments comptables vous pouvez créer votre fichier comptable à partir du modèle livré en standard, ainsi que vous n'aurez plus qu'à définir les éléments propres à votre entreprise, client, fournisseur, banque, avant d'exploiter le logiciel. Je كتعني هاد الجملة هادي تقدر تهز دي دوني من ديجا ان فيشي اللي عندك شكون هما لي فيشي شكون هما لي دوني تقدر تهز لي دوني ديال الكليون لي دوني ديال الفورنيسور لا بانك لي كونت لو بلان كونتابل دونك هذا كتيفيتي باش تعاود الخدمه كل مره يعني هاد الخدمه اللي غنديرو حنا دابا دار اون فوا بور توت ما عقاش كل مره نحتاج نعاودها داكور دونك هنا شنو كيقول لك souhaitez-vous créer votre fichier à partir des modèles standards لو خدمنا موديل ستاندار شنو غيدير لينا اللوجيسيال غيمشي الفيشي واحد الفيشي عنده فيه لا كونطابيليتي د فرنسا يهز منها كلشي يهز منها لي تو تيفيا يهز منها لي بانك يهز منها لي كليون لي فورنيسور والبلان كونطابل ديالهم وهما ماشي بحالنا داكور دونك درنا له وي مي avec une sélection partielle des données à récupérer يعني غنختاروا حنا شنو نريكوبيريو alors بالنسبه لينا حنا l'option الثالثه هي اللي نخدموا بها non le paramétrage sera défini manuellement علاش لان خصنا نردوا اللوجيسيال مغربي خصنا يرجع مغربي ما يبقاش اوروبي وليت مغربي دونك اون فا بالنسبه لينا حنا في لوكا ديالنا هاد l'option et on va mettre suivant oui monsieur bon alors l'étape suivante c'est l'étape الاخرى alors هاد l'étape الاخرى ندير بوز لا فيديو باش نقراو شي شويه alors ها نتوما شوفوا الفرق بين مود اسيستون كيعطيك لي زانفورماسيون كاين انت مع المده
شنو غتبقى دير؟ تخدم مود اسيستون. اون فوا تعرف كلشي ما تبقاش تحتاج هذا المود اسيستون، يعني ملي تولي خبير ساعه محتاج. الوغ بالنسبه لكم نتوما راكم محتاجين هذا اللوجيسيال، داكور، لان دابا راه حتى واحد ما بقى كيدير الكونطابيليتي مانيوالمون. دونك il faut s'entraîner. Alors شنو كيقول لك هنا؟ لا كرياسيون دو فيشي. الوغ هنا باش ما نطولش عليكم هنا بزاف، شنو كيقولوا هنا؟ خصني نسجل الفيشي ديالي وخصني نختار البلاصه. دونك هنا كيعطيك هاد البوطونه هادي ديال باكوريغ. باكوريغ اش كتعني؟ غنختار فين غادي نسجل الفيشي ديالي. فجي اتونسيون باش ما تلفوش على لو دوسي ديالكم، احسن حاجه في لومبلاسمون هنا اجو ديروا البيرو باش ما تقلبش عليه، حيت غيتلف لك وما تبغي تجبدو ما تلقاش. احسن حاجه هو البيرو. الوغ هادي ها مسك البيلون ولا بيرو؟ بيرو ديالك. وكتسميه بالنو اللي ديال النو باش ما يتلفش بسميتك ولا بشي ياك نسيو. ما سمعتكش مزيان. قلت لك كتدخلوا في البيرو وكتسجلوا بسميتك بالنو. لا بلاتي كتجي هنا ماشي بالنو سميتك، السميه اللي عطيتي قبيله هاد الشركه، ولا سميتك الا كنتي درتي سميتك بلاصه الشركه. وي صافي. دونك هنا فوزي اتونسيون، هنا ديما ليكستونسيون ديال اللوجيسيال وعقلوا عليها. ديما اللوجيسيال لي فيشي ديالو كيتسالو .m.a.e. دونك شنو كنديرو؟ كنجيو كنحيدو هاد ايطوال وكنديرو السميه ديالنا وكنخليو .m.a.e، ما نمسحوهاش، لا مسحناها ما يسجل ليناش. داكور. هنا لو تيب دو فيشي، النوع ديال الفيشي .m.a.e. مثلا خدينا مثلا excel.xl، داكور. الوغ الوورد .doc، لي فيشي كلهم بالنسبه لي حنا لوجيسيال .m.a.e. دونك كنمسحو هذيك ايطوال وكنديرو السميه قبيله لا ريزون سوسيال كنا درنا ليستيا. دونك ليستيا لاغاش، دونك وكتبقى ديك .m.a.e. الوغ هنا كيعطينا باش ندير بوز الفيديو، هنا كيعطينا لا تاي ديال الفيشي. جينيرالمون الوورد كيبقى يكبر لا تاي على حسب لي دوكيمون اللي كتخدم، مي هاد اللوجيسيال لا، انت كتحدد له لا تاي. الو ماشي مشكل، واخا ناخذ اون تاي صغيره من بعد العمر فيشي كيقول لك صافي راه عمر، كنمشيو للوجيسيال ديال مانتونونس اللي بنهضروا عليه من بعد باش كنزيدو نكبروا لا تاي ديال اللوجيسيال. داكور. دونك نقدروا نخليوها باغ ديفو 100 كيلو اوكتي هي تقريبا 1 ميغا. بون بيسكو الشركات اللي كيديروا لي زوبيراسيون بزاف كيخصهم يكبروه، مثلا ياخذوا على الاقل واحد 40 ميغا ولا 70 ميغا ولا 100 ميغا فين يقدروا يدوزوا لي زوبيراسيون. Alors, une fois qu'on clique sur fin, alors comme vous pouvez remarquer, donc la barre de titre, ها هي هنا هذه اللي الفوق. alors شنو بان لينا؟ كتبت لينا السميه ديال اللوجيسيال استيالاغاش. وي دونك هي بانت لينا استيالاغاش. دونك غنحاول انكادريها. داكور. دونك فوالا ليستي على غاش، ها هي لا باغ دو تيتر ولا عطينا السميه ديال اللوجيسيال اللي انا خدام به. وي دونك لا لاحظتوا هاد لي كوموند حنا في الاول ما كناش درنا لاراج، ما كناش في الاول درنا لاراج. ملي جينا انجستريو عاد درنا على راش. رجع لك الفيديو باش تشوفي، عرفتي رجع لك الفيديو. كنا درنا لاراج. دونك بلاتي بشويه انا نرجع لك الفيديو. الو هنا شنو درنا؟ شنو كتبنا هنا؟ انا عقلي درنا غير استيا. مسيو كتبانش مسيو كتبناها في الاول، ولكن هنا دابا غنسجلوا السميه ديال اللوجيسيال. فيشي نفتحوه غنلقاو فيها استيالاغاش، ولكن السميه ديال الدوسيي اللي سجلناه استيالاغاش. في لا ريزون سوسيال دخلناها استيا، ولكن هنا زدنا استيالاغاش. دونك في لو نون عطانا استيالاغاش. وي مسيو داكور. درنا له استيا كان غيبقى استيا. ايوا وي الوغ ملي كنسجلوا كنفتحوا الفيشي ديالنا اون بو روماركي بان هاد لي كوموند هاد لي كوموند
عاد كيفتحوا. داكور اون فا نتسناو شويه الفيديو يدوز باش نكمل معكم. الوغ الفيديو سجلته وكان الاوديو ديالو خايب بزاف معيان، علاه حبستو كنهضر معكم. داكور الوغ كيف نتوما باش تبعتوا عاد الشيء اللي شرحت لكم دابا، دونك راه غادي تفهموا. دونك لا لاحظتوا معايا هنا لي كوموند دابا هادو ولاو مفتوحين، حيت قبل ملي كنجبدو الفيشي ديالنا ما كيكونوش مفتوحين. عندهم فيرمي غنشدوه. الوغ بوي فوار لي زوبسيون اغلبيه مسدودين. ايديسيون ستركتور ما خدامه حتى حاجه، ستركتور ما خدامه حتى حاجه، وايطا ما خدامه حتى حاجه. دونك غنمشيو نحلوا الفيشي ديالنا. دونك ملي غنشوفوا لي كوموند الوغ بلان كونطابل ستركتور كلشي ولا خدام. داكور الوغ هنا هادي هي لوبسيون اللي قلت لكم. دونك هنا عندنا دو شوز. الوغ هاد لا كوموند مود بيرسوناليزي، لا بغينا بيرسوناليزيو اللوجيسيال ان شاء الله هادو ملي غتوليو تميتريزيو مزيان ديك الساعه غتوليو تحطوا شنو هما لا باغ دو منو. هاد لا باغ هادي عاد تحطوا شنو هما لي كوموند اللي كتحتاجوا، ولكن دابا مازالين. داكور دونك يفو سونطريني دابا. دونك هذا لو مود اسيستون. لو مود اسيستون هو اللي قلت لكم شنا به دابا. دونك لا بغينا نحيدوه ولا نخليوه يسيفي باش نجيو فونيتر هنا. الوغ اكتيفي ولا ديزاكتيفيو لو مود اسيستون. مسيو شنو الأهمية ديالو؟ نعم الأهمية ديالو ما سمعتكش. قلت لك مسيو الأهمية ديالو ديالاش ديال ديك مود اسيستونس ليش صالح؟ صراحه هو كيعاونك كيعطيك لي زانفورماسيون ما تضطريش تحفظي. فهمتي؟ غنأكتيفيوه استاذ. بغيتي تاكتيفيه بغيتي تحبسيه حبسيه، كيبقى انت عندك الشغل، انت عندك الراي، انت كتحكمي.